ازيكم عاملين ايه؟ هنعمل النهارده مع بعض مخلل الليمون زي المصنع واحسن كمان. طبعا احنا في موسم الليمون، والليمون رخيص اليومين دول. بيتباع ب8 وب10، وفي ناس بتبيعه كمان ب7. انا هنا جبت معايا 5 كيلو. انا كنت جايباه ب10، بس هو دلوقتي الناس عادت بتبيعه ب7 وب8. جبت 5 كيلو كده وحطهم انا جبت عندي حله كبيره كده علشان اسلقه فيها. وببتدي بقى اشيل اي ليمونه وحشه، اي عفش فيه، اي ورقه فيه، اي حاجه كده بتخلص منها على طول. الليمون ده بقى احنا كنا بنعمله زمان كده، ايام امك وامي والستات الكبيره دول. الليمون ده كان بيبقى جميل جدا. انا باخده بقى تحت الحنفيه كده وبغسله حلو، وبغطيه بالميه وبحطه على البوتاجاز علشان اسلقه. هو كده لسه ما مغلاشي، بس هو بدأ لونه يغير اهو. بس هو لسه مغلاش، يعني انا هديله غلوتين كده ولا حاجه عشان برضو ما يتهرش، وبطفي النار عليه. وبعد كده بقى هو كده خلاص غلي اهو، لونه بقى غير تماما خالص. بطفي النار عليه وبصفي الميه السخنه دي، وبفضل اغير عليه حوالي 3 4 ايام عشان المراره اللي فيه تنزل كلها. يعني كل ما تخش المطبخ فضي الميه بتاعته دي وحطي ميه تانية ساقعه، سيبي الحنفيه عليه، افتحي الحنفيه الميه عليه. انا كنت كل ما بخش المطبخ، يعني احنا على طول في المطبخ طبعا، كستات ما بنخرجش من المطبخ. فانا غيرت الميه عليه كتير قوي. انا كده خلاص بقى هبتدي ان انا اعبي الليمون. انا هنا معايا كيلو شطه. ببتدي ان انا اشيل العنق بتاع القرن اللي فوق كده، واديها بس نغزه بس بالسكينه كده عشان بس خاطر ما تتهراش معاكي. وعندي البرطمان وعندي الليمون. بعبي بقى كده الليمون، بحط رق ليمون، طبقة ليمون، يعني رق ليمون ورق شط، شوية ليمون وقرنين شط، وهكذا لحد ما بكمل البرطمان كليته. مش عايزة اقولك انا عملته وفتحت عليه، يعني هو بقاله حوالي 8 ايام اهو. بس انا ما كنتش نزلت الفيديو، ففتحت عليه واكلنا منه النهارده. اقسم بالله جميل جميل، احسن من المخلل اللي بتروح تشتريه من بره. ما انتش عارفه هم عاملينه ازاي بقى، من غير غسيل ولا من غير عك. ما احناش عارفين ايه مصدره ومعمول ازاي. لكن دي حاجه بتبقى انت عاملاها على ايديكي وحاجه نظيفه. وخصوصا بقى الليمون ده يعني العيش جميل جدا جدا مع اي اكل. الليمون جميل قوي، وهو ده الموسم بتاعه، يعني الحقيقه هو رخيص كده. يبقى انا كده بحط شويه من الليمون وقرنين شط لحد ما بملى البرطمان كله. وهز كده البرطمان كويس علشان ايه؟ علشان يقضي معاكي. هاتي بقى، انا عندي هنا الميه، مليت الحله اللي انت شايفاها قدامك دي، وفضيت فيها كيس ملح كامل، وكمان هاخد شويه من الكيس التاني. وكان عندي شطه حمراء من الشطه اللي انا جايباها، الكيلو اللي انا جايباه اللي انا حطيته في الليمون ده. نقيت منها الشطه الحمراء وفرمتها في الكب. بس كده. يبقى انا حطيت الملح وحطيت عليه الشطه والميه بس، ما تحطيش خل ولا اي حاجه خالص. هو كده وخلاص. وقلبي بقى. دي الطريقه العاديه اللي هي المعتاده العاديه اللي خالص اللي خالص، ما فيهوش اي افتكاسات. اي حد يفتكسلك فيه ما فيهوش افتكاسات. هو ده طريقه الليمون وطلع يجنن. باخد بقى من المحلول اللي انا عملته ده، وبحط بصب على الليمون كده لغايه ما البرطمان بيتملى خالص بالمحلول اللي انا عملته ده. وطبعا هز البرطمان عشان خاطر المحلول ده ينزل لتحت، والليمون كلته ايه يبقى الميه مغطياه. تمن ايام بالظبط. وفتحت عليه النهارده بعد 8 ايام بالظبط. قولي اسبوع. وكل طبعا ما خلاص ما حطيتي ايدك فيه وبتاخدي منه، بيزيد حلاوه اكتر.
انا كده خلاص مليت البرطمان كده خلاص، ولا بحط زيت ولا بحط اي حاجه خالص، مفيش اي حاجه بحطها الا اللي انا عملته، الميه والملح والشط. وهتاكلي احلى مخلل الليمون وهتدعيلي.